السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد لا طارت بكريمه ديال الليمون او الحامض اللي حبيتو، وواحد الكيك بواحد الكريم ديال الشوكولاته رائع. ان شاء الله غادي ينال رضاكم الا جربتوه، ونتمنى البنات تدعمونا بلي لايك والكومنتيرات والبارطاج للقناه. وكنرحب بالناس الجداد اللي تزادوا عندي في القناه. وغادي ندوز معكم مباشره للطريقه ديال هاد الكيك ديال الشوكولات. عندي في واحد الاناء جوج بيضات، غادي نهرس جوج بيضات هكا، وغادي نزيد ليهم واحد الكاس لاروب ديال سنيده وقريصه ديال الملحه، وغادي نخلط مزيان بالطراب اليدوي. بهاد الكيك هذا ما غاديش نحتاجو فيه نهائيا الطراب الكهربائي، غادي نخدموه غير باليد. غادي نزيد من بعد الفاني السائله، كنطربوا هاد المزيج هذا ديال البيض والسكر حتى كينسجم مزيان. دابا هنايا غادي نزيد عندي هنايا الفاني السائله. انا كنفضل هاد السائله، ممكن ديروا الفاني العاديه ديال لي ساشي. وغادي نحرك مزيان، ومن بعد عندي هنايا كاس لاروب ديال الزيت، وعندي واحد الياغورت، وعندي واحد 4 كاس ديال الحليب، وعندي الكاكاو جوج ساشيات ديال الكاكاو، وعندي خماره ونص، والدقيق الممتاز واحد الكاس ونص تقريبا. دابا غادي نزيد هذيك الياغورت اللي عندي، الياغورت فاني. نتوما كتزيدوا كل وقت ما زدتوا كتعاودوا كطربوا غير باليد هكا حتى كتحصلوا على واحد الخليط يعني يكون كريمي. كتزيدوا الزيت شويه بشويه حتى كلشي كينسجموا العناصر، ومن بعد غادي نديروا الدقيق نغربلوه. الدقيق دائما البنات اختاروا النوعيه الجيده ويتغربل باش ما يكونوش فيه دوك الكويرات ديال الدقيق. هانتوما كتشوفوا الخليط كيفاش ولا، يعني دابا حتى حصلنا على هذا الخليط هكا متجانس مزيان. عاد غادي نغربلو الدقيق ديالنا ولا الكاكاو اللي سبقته بحال بحال. دابا غنديرو الكاس الاول، كاس العنبه ديال الدقيق تقريبا 100 غرام اللي كيهز، وغادي نغربلو شويه بشويه وحنا كنخلطوا في الخليط. هذا الخليط ما خصوش يكون لا ثقيل ولا خفيف، يعني يجي في الوسط. دابا غادي نخلط، وإلا شفت الدقيق باقي خاصني غادي تزيد واحد شويه ديال الدقيق. كنشكركم البنات بزاف على الدعم ديالكم للقناه ديالي، وتنشكر الناس اللي كيديروا لي الكومونتير وكيشجعوني. الله يجازيكم بخير.
دابا زدت هنايا درت انا 2 خمارات، بغيتها تجيني شويه طالعه، ممكن ديروا غير خماره ونص. وزدت شويه ديال الدقيق، تقريبا واحد 4 كاس، لان بان ليا باقي الخليط خاصو شويه ديال الدقيق. وصافي غادي نخليكم مع الفيديو يعني حتى نوجد الخليط ديالي. هانتوما كتشوفوا الفيديو. دابا خديت واحد المول 22 سنتيم تقريبا، هذا كيكون عالي، هذا ديال لا جينواز. غادي ندير ليه كندهنوه بالزبده وكنرشوه بالدقيق بطبيعه الحال. وغادي نخوي دابا الخليط ديالي وغادي نديرها في واحد الفرن يكون على درجه 150 درجه، كنشعل غير لتحت. الكيك ديما ما كنديرهاش في الفران سخون، انا كنديرها في الفران بارد مباشره عاد كنشعل. دابا غادي ندوز للعجين ديال لاطاخت. عندي هنايا واحد 125 غرام ديال الزبده او 100 غرام على حسب شحال بغيتو. غادي ندير هذا لو زيست ديال الحامض، قشره ديال الحامض. من الافضل تكون الزبده حيوانيه، انا عندي هنا 125 غرام. غادي ندير هذا لو زيست ديال الحامض وغندير قريصه ديال الملحه وغادي نخلط. وهاد الزبده هذه من الاحسن تكون على درجه حراره المطبخ. عندي هنايا 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي، غربلتهم. وغادي نجمع هذا الخليط هذا حتى نحصل على واحد الكريمه. دابا غادي نزيد واحد صفر بيضه، وعندي هنايا 4 ديال الدقيق. هنا الا درتو 125 غرام ديال الزبده راه تقريبا 100 250 غرام ديال الدقيق، وإلا درتو 100 غرام غديروا 200 غرام ديال الدقيق، وديما على حسب الدقيق. غادي ندير واحد شويه من الخميره. هنا ما كنحاولوا ما امكن هذيك الزبده نرجعوها بحال البوماده، يعني انا هنا ما خرجتهاش بكري، باقا شويه قاصحه. دابا زدت هذيك جبانيه ديال الدقيق اللي عندي، تقريبا 250 غرام ديال الدقيق اللي كتهز. كنزيد واحد شويه ديال الخميره وغادي نعجنها بحال كتعجنوا البنات صابلي. ما غاديش كتستعملوا غير الاصابع ديالكم، ما كتعجنوهاش، ما كدلكش هاد العجينه هادي باش ما تجمعش في الفران. هانتوما كتشوفوا كتخدموا غير بالاصابع. كنبقاو معاها هكا شويه بشويه حتى كيدخلها الدقيق حتى كتجمع. من بعد ما تجمعات كتولي على هذا الشكل هذا. هانتوما كي كتشوفوها هكا، هانتوما كتشوفوه خصها تكون على هذا الشكل هذا. وغنديرها في واحد السلوفان ونديرها في الثلاجه حتى تماسك شويه. ومن بعد غادي نسرحها ونديرها في يعني في المول اللي بغيت ونثقبها بالفرشيط وكندخلها كطيب.
دابا غادي ندوز الكريمه اللي عندي. كيف كتشوفوا عندي هنايا 4 صفار ديال البيض، ها هما 4 صفار ديال البيض. كندير واحد تقريبا كاس ونص ديال الكريمه السائله مع هذاك البيض. هانتوما كاس ونص، كاس ونص ديال الكريمه السائله، تكون من النوعيه الجيده. وغندير كاس ديال الحليب، عندي هنا الفاني بودره، وعندي مايزينا او النشا. غادي نخلط هذا الخليط هذا مزيان حتى يولي كريمي، وغادي نطلعو فوق النار وغنبقى ديما كنحرك فيه حتى يتجمع. هانتوما كتشوفوا غادي نخلطو مزيان هكا، كتبقاو تتخلطوا فيه باش يعني تحصلوا على نتيجه مزيانه، ما يبقاوش فيه دوك الكويرات ديال النشا. دابا غنديوه فوق النار ما تكونش مجهده، النار هادئه، وغنبقاو نحركو هكا حتى كنحصلوا على واحد الكريم. من بعد هذيك الكريمه غادي نخويها في واحد الاناء، وغادي نخوي في هذاك الاناء واحد 200 غرام ديال الشوكولاط غيش، وغنخوي عليه هذيك لاكريم، وغنبقى كنحرك في هذاك لاكريمه حتى كنحصل على اللون البني، وداك الشوكولاط كيذوب كامل وسط هذيك لاكريم كيف كتشوفوا هنايا. هنا جبت واحد سباتولا باش نهبط هذيك لاكريم كلها ما تضيعش، وغادي نحركها مزيان حتى كيذوب هذاك الشوكولاط يكون من النوعيه الجيده، يعني ما ديروش هذاك الشوكولاط العادي. ديروا ما بين 200 حتى ل 250 غرام ديال الشوكولاط باش تحصلوا على لون غامق وتحصلوا على المذاق يكون زوين. وغنبقى هكا كنحرك هاد لاكريم هادي حتى يعني حتى كتجانس ما حتى كيطلع فيها اللون. غادي نزيد واحد شويه ديال الزبده، عندي واحد تقريبا 2 معالق كبار ديال الزبده. من بعد ان شاء الله غادي ندير ليها السلوفان وغادي ندخلها للثلاجه حتى تبرد مزيان، حتى نبغي نستعملها غادي نجبدها وغادي نطربها بالباطور. نخليكم مع الفيديو. دابا غادي ندخلها للثلاجه وغادي نجبد الكيك ديالي من بعد ما طابت وحيدتها من عندي موليتها وبردات شي شويه. دابا غادي ناخذ واحد السكين يكون كبير مسنن، وغادي نحاول نقطعها مزيان ما تجيش يعني معوجه، كنقطعها هكا من الوسط. ومن بعد غادي نجيب شي حاجه باش غادي نهز هذاك الطرف الفوقاني. نتوما كيف كتشوفوا خديت هذه ديال داك المول ديال لاطاخت، كنهز به هذاك الطرف الفوقاني هكا كنتحكم في هذا الكيك هذا باش ما يترش لانه هشيش.
وكيبقى داك الطرف التحتاني هكا في اللي درتو في تبصيل التقديم. من بعد جبت لا كريم ديالي هانتوما كيف كتشوفوها، غادي نطربها مزيان. دابا لا كريم ديالي راه وجدات. خديت هذيك النصف الاول من الكيك درتو في هذا الاطار هذا. الا بغيتو البنات تسقيوه بشويه الحليب سقيوه، انا ما سقيتوش. وغادي ندير النص ديال هذاك الكريمه اللي عندي، وغادي نحاول نسرحها تجي مقاده كيف كتشوفوا هنايا في لا فيديو. غادي ندير هذاك الطرف الثاني من الفوق هنايا، وغادي نحاول نقادو في هذاك الاطار، وغادي ندير هذيك الخليط المتبقي عندي من الفوق، وغادي نقادو مزيان يعني يجي السطح يكون مقاد. هانتوما كتشوفوا. نسيت ما قلت لكم البنات، هذا الاطار هذا كتخلي واحد شويه من الجوانب باش كتهبط هذيك لا كريم باش كتغطي الكيكه. هانتوما كتبقاو هكا غاديين بشويه حتى كتقادو سطح الكيك. دابا غادي نجيب واحد الملعقه، ظهر الملعقه، وغادي نسرح لا كريم ديالي باش تقاد مزيان. وغادي ناخذ هاد الكيك هذا غادي نديروه في الثلاجه، غنحاول نغطيه بشي حاجه من الفوق ونديه للثلاجه ونخليه حتى كيتماسك مزيان، عاد غادي نجبدو نكمل الخدمه ديالو. هانتوما انا غطيته باش نديه للثلاجه ونرجع معكم. دابا غادي نمشي نوجد هنايا عندي الكاناش. عندي واحد 100 غرام ديال الشوكولاط غش، وعندي واحد كاس ديال الكريمه ما يعادل 100 غرام او 120 غرام. هذيك الشوكولاط ذوبتها في حمام مريم. عاد غادي نبدا نزيد ليها هذاك لاكريم شويه بشويه كيف كتشوفوا حتى كنحصل على الكاناش ديالي. هاد الكاناش حتى هو كنزيد فيه واحد معلقه صغيره ديال الزبده، راه هي ما تشدش ليا المقطع باش يعني كتعطيني واحد لابغيونس الكاناش. دابا جبت الكيكه ديالي هانتوما كتشوفوها، شديت هذاك الكاناش درتو في واحد لابوش، وغادي ندير دميعات من الجنب.
كتشوفوا كيف كتشوفوا هكا. كنبقى كندير هذوك الدميعات حتى كنسالي هذوك الدميعات كاملين، وغادي ندير لا كريم الوسط ونقادها مزيان. من بعد ما دورت هذوك الدميعات كامل هما الكيكه ديالي، دابا خويت هذيك الكاناش الوسط وغادي نقادها بظهر الملعقه كيف كنديروا دائما، وغادي نزوقها البنات الزواق كل كيبقى كل وحده كتزوق على الطريقه ديالها. وهذا الكيك ممكن ديروه في شي اناء مربع، او يعني كل وحده على حسب المول اللي عندها وعلى حسب الطريقه باش بغات تزوق. دابا غادي نقاد هاد الكاناش وغادي نزوقها بديك النجاره ديال الشكلاط، انا هي اللي جبت، يعني حليوه بسيطه تقدموها في عيد الميلاد تفرحوا بها وليداتكم، يعني لعده مناسبات. ممكن ديروا اللوز كونكاسي الا عندكم، الا ما عندكمش هاد النجاره ديال الشكلاط ممكن ديروا اللوز كونكاسي. دابا غادي ندورها على شكل سيركل، غنحاول نقدها غير باليد هكا غير شويه بشويه حتى كندور هذيك ديك الدائره، وغندير واحد شويه في الوسط. هانتوما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال هذا الكيك هذا ديال الشكلاط. نتمنى يعجبكم. ودابا غادي ندوز لا كريم ديال لاطارت. عندي هنايا جوج بيضات وواحد صفر بياض، عندي جوج بيضات وصفر بيضه وحده، وعندي نص كاس ديال الحامض ونص كاس ديال الماء. غادي نخلط هذا البيض هذا وغادي نزيد ليه سنيده السكر، واحد الكاس، ماشي كاس كبير، هي كاس موين، ماشي كاس العنبه هذا. وغادي نزيد شويه ديال سنيده هكا شويه بشويه وانا كنحرك. من بعد غادي تزيدوا القشره ديال الحامض حتى هي، داك لو زيس ديال دو سيترون ها هو غتزيدوا حتى هو، وقريصه ديال الملحه. غنخلط مزيان هاد البياض مع السكر يتجانس مزيان. دابا غادي نزيد عندي هنا مايزينا تقريبا واحد معلقه ونص ولا بجوج معالق على حسب. عندي نص كاس ديال الحامض ونص كاس ديال الماء. ممكن تستعملوا الليمون، اللي بغى يدير الليمون بلاصه الحامض يديرو. دابا غادي نخلط هذا الخليط مزيان
كيف كتشوفوا. غادي نطلعو فوق النار حتى هو حتى يتجانس ليا مزيان، وغنزيد ليه هذيك الزبده اللي كتشوفوا، واحد 2 معالق ديال الزبده. كنحصلوا على واحد الكريم كتجي يعني رطبه، كتجي ليس وكتجي مزيانه لي طاحت. الناس اللي كيبغيو هاد النوع من لي طاحت ديال الحامض او الليمون. دابا طلعتها هنايا فوق العافيه بغيت تكون مهيله، وغنبقى كنخلط حتى كتجمع لينا الكريمه. ها هي الكريمه ديالي من بعد ما تجمعات. دابا غادي ندير الزبده كيف قلت لكم. الزبده كتعطي لا بغيوس وكتعطي مذاق. زبده حيوانيه ماشي زبده ديال المارغرين. وصافي كنبقى كنخلط هاد الخليط هذا حتى هاد الكريمه هذه حتى كتحل مزيان بديك الزبده هكا باش نستعملها في لاطاخت. هذه هي لاطاخت ديالي. سمحوا لي مشى ليا المقطع من بعد ما يعني سرحتها. خديت هذا المول هذا كيكون هكا طويل وسرحتها مزيان وقديت هذا الخلاط طابط. خرجتها دابا قديت فيها هاد الكريمه ديال الحامض هذه هكا بهذه الطريقه هذه. كنبقى معها شويه بشويه حتى كتسرح بالملعقه يعني هكا حتى كنحصلوا على هذا الشكل اللي كتشوفوا فيه. وفي الاخر غنزوقتها بشويه ديال لا كريم شونتيي مع طريفه ديال السيترون. هانتوما كي كتشوفوا راه جات رائعه في المذاق ديالها، لا هي ولا الكيك. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الوصفات بجوج، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.